بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم اعزائنا المشاهدين في حلقه جديده. موضوعنا النهارده هنتكلم على استسقاء البطن. هنعرف ايه هو استسقاء البطن، هنعرف ايه هي اسبابه، هنعرف ايه الفحوصات اللي هنحب نعملها عشان نشخص المريض عنده استسقاء في البطن، وهنقول برضو نبذه عن العلاج بتاعه، بنعالج استسقاء البطن ده ازاي. هتتابعوني ولكن بعد الفاصل. اول حاجه ايه هو استسقاء البطن؟ ناس كتير مش فاهمه. استسقاء البطن ده يعني تراكم سائل بكميات كبيره داخل تجويف البطن. هو الطبيعي يبقى فيه سائل جوه تجويف البطن، جوه الغشاء البروتوني؟ لا، طبيعي ما يبقاش فيه اي سائل. لكن لو في سائل جوه الغشاء البروتوني بتاع البطن ده بنقول عليه استسقاء. طيب، هل كل واحد عنده ميه او سائل جوه الغشاء التجويف البروتوني يبقى دوت عنده كبد؟ لا، عشان في ناس عندها يعني اعتقاد لو قلت لها الشخص ده عنده استسقاء في البطن هيقول لك ده عنده كبد. لا، مش كل مريض عنده استسقاء في البطن يبقى عنده كبد. استسقاء البطن له اسباب كتيره، اهمها طبعا تليف الكبد. لكن في حاجات تانية مهمه زي ايه؟ الفشل الكلوي. الناس اللي عندهم فشل كلوي مزمن دول ممكن يبقى عندهم استسقاء في البطن. الناس اللي عندهم ضعف في عضلة القلب، الناس دول برضو ممكن يجي لهم برضو استسقاء في البطن مع تورم في الرجلين مع ميه برضو على الغشاء البلوري. كل ده برضو ممكن يسببوا ضعف عضلة القلب. ايه تاني؟ ممكن بقى لو مفيش حاجة من الحاجات دي يبقى المشكلة في الغشاء البروتوني نفسه. ازاي؟ مرض الضرن او السل. لو واحد عنده سل والسل او الضرن ده واصل للغشاء البروتوني ده ممكن يعمل استسقاء. لو واحد عنده سرطان مثلا في الجهاز الهضمي او في الستات في المبايض او في الرحم او مثلا في الثدي او في اي مكان وواصل للغشاء البروتوني ده ممكن يعمل لي استسقاء في الغشاء البروتوني، وده بنقول عليه استسقاء سرطاني. اشخص ازاي؟ مهم قوي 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 ان انا اعرف ايه الاعراض المصاحبه للاستسقاء. يعني مثلا هل الراجل ده عنده اعراض تشير ان عنده مشاكل في القلب، قرشة نفس، كحة مستمرة؟ هل عنده مشاكل تشير انه عنده مثلا فشل كلوي بيغسل؟ هل مثلا الراجل ده عنده مشاكل تشير انه عنده حاجة في الكبد، غيبوبة متكررة، صفرة، بتاع دوت، قيء دموي، اي حاجات من الحاجات اللي ليها علاقة بامراض الكبد؟ مهم قوي ان انا اسأل على الحاجات دي عشان اعرف هو الراجل ده الاستسقاء دي سببها ايه. من اهم الفحوصات اللي احنا بنعملها ان انا اعمل موجات صوتية على البطن، ودي اهم حاجة احب ان انا اعملها قبل العيان بتاعي ما يخرج من الاوضة. ايه اهمية الموجات الصوتية دي؟ هتفيدني في ايه؟ طيب، هبص اول حاجة على الكبد. لو لقيت الكبد سليم يبقى الاستسقاء اللي موجود ده هو ملوش علاقة بالكبد، يبقى دي انا استبعدت ايه؟ تليف الكبد. دي اول حاجة. هبص على الكلى. لو لقيت الكلى شكلها طبيعي ووظائف الكلى في التحليل الدم طبيعية يبقى المية اللي في البطن دي ملهاش علاقة بالكلى. طب بالنسبة للقلب اعمل ايه؟ ابعت الراجل ده يعمل موجات صوتية على القلب. لو لقيت كفاءة عضلة القلب كويسة يبقى الراجل ده ما عندوش مشاكل في القلب. يبقى لنا ايه بقى؟ يبقى لنا الضرن، ويبقى لنا لو في سرطان واصل للغشاء البروتوني. عامله ازاي ده؟ ممكن اخد سحبة عينة عن طريق الابره الموجات الصوتيه، ادخل ابره كده اسحب عينه من الميه دي واحللها. ممكن اعمل مزرعه للضرن فيبان لو في ضرن. ممكن اعمل تحليل باثولوجي سيتولوجي اللي هو بيشوف طبيعه الخلايا الموجوده. فالراجل ده لو او سيتي لو عندها سرطان في الاستسقاء السرطاني هيبان في خلايا سرطانيه موجوده في السائل البروتوني او في الاستسقاء ده، هتفيدني. فممكن اعمل بعض التحاليل اشوف من طبيعه الخلايا الموجوده ايه، برضو من الحاجات برضو اللي بتفيدني او ان انا اعرف ايه المشكله اللي موجوده. في بعض الاحيان بتبقى العمليه صعبه ما بعرفش السبب، ففي هذه الحاله بلجأ لايه؟ بلجأ لمنظار البطن.
منظار البطن التشخيصي مش احنا اللي بنعمله كدكاتره الجهاز الهضمي، بيعملوا الدكاتره الجراحين، ان هو بيخش بمنظار جوه البطن ويخش وياخد عينات من الغشاء البروتوني او من منديل البطن، لو في اي كلاكيع او في كتل ياخدها ونحللها باثولوجي، هنقدر نعرف اذا كان ده ضرن هيبان، اذا كان ده سرطان هيبان. فدي من الحاجات الاساسيات بتاعه تشخيص حالات الاستسقاء. يبقى اذا المعلومه اللي انا احبكم تعرفوها ان لما تسمعوا ان واحد عنده استسقاء في البطن مش لازم يكون معناه ان الراجل ده عنده كبد. طيب العلاج بقى، يبقى العلاج زي ما احنا اتعلمنا نمره واحد هو علاج السبب. يعني لو الراجل ده مشكلته في القلب يبقى لازم تعالج مع طول القلب، يحسن كفاءة عضلة القلب، يدي بعض مضادات البول تساعد ان الميه دي او اللي موجوده في البطن او الاستسقاء ده ان هو يروح، مع طبعا تقليل الملح. لو المريض بتاعنا مريض كبد بتاعنا بقى نعمل ايه؟ نبدا معاه درجات. لازم اقول له تبطل الملح في الاكل. الحقيقه الملح ده مش ملح الطعام بس اللي بتحط على الاكل، لا ده الملح ده ممكن يبقى موجود في حاجات كتير زي العصاير المحفوظه، زي المشروبات الغازيه، كل الحاجات دي فيها ملح. الجبن بجميع انواعها ما عدا الجبنه القريش اللي هي الفلاحي دي ما فيش فيها ملح خالص. فمهم قوي ان انا اكد عليه في موضوع الملح ده عشان يساعد ان الميه اللي في البطن دي انها تنزل بسهوله. طبعا لو الميه حجمها متوسط ممكن في هذه الحاله الجا ان انا ادي مدرات البول. مدرات البول دي ادويه بتساعد على نزول الميه من الكلى في البول، فطبعا ده يساعد قوي ان الميه اللي في البطن دي تنزل. طيب افرض العيان جاي كميه ميه رهيبه ومش قادر ياخد نفسه، ايه الحل في الوقت ده؟ هل الراجل ده اقدر اقول له قلل الملح في الاكل وخد الدواء مدر البول ده وتعالي بعد اسبوع لاسبوعين؟ هو الراجل قادر ياخد نفسه، الراجل تعبان. هنا بقى ممكن الجا للبذل العلاجي. البذل العلاجي ده ابره بسيطه قوي بنج موضعي بندخلها وننزل 5 لتر مثلا على الاقل كده من بطنه، الراجل ده يعرف ياخد نفسه، وبالتالي اقدر لما اديله الدواء بتاع الميه الافكت بتاعها او تاثيرها يبقى اقوى. طيب افرض الراجل وصل لمرحله ان مثلا بقى مدرات البول مش جايبه نتيجه معاه، كبد حالته اتدهورت، مدرات البول مش جايبه نتيجه معاه، او الراجل ده عنده مشكله في الكلى وادويه المدرات البول اللي احنا بنديها دي هي بتشتغل اساسا على الكلى انها تنزل البول من طريق الكلى فتزود فتقلل الميه اللي في البطن. نعمل ايه؟ في هذه الحاله الراجل ده لا ما ياخدش مدرات، يمشي على بذل بشكل منتظم كل اسبوع او كل اسبوعين حسب الكميه. كل اسبوعين تعمل عمليه البذل دي بتاخد ساعه والراجل بيروح سعيد جدا مفيش اي مشكله. طب افرض في البذل بقى احتاج بذل متكرر بقى، الراجل بقى كل يومين 3 يجمع ميه، فهذه الحاله في حاجه اسمها التبس، دي واصله تتعمل عن طريق القسطره من الرقبه ما بين الوريد بتاع الكبد والوريد البابي الكبدي، تركب زي دعامه ما بينهم كده عشان تقلل الضغط في الوريد البابي الكبدي. بالتالي الضغط لما يقل في الوريد البابي الكبدي ده تلاقي الاستسقاء دي بتقل جدا وبتستجيب ساعتها بقى لمدرات البول والدنيا بتتحسن جدا. لكن الحاجه دي مش مشهوره قوي، ما بتتعملش كتير قوي في مصر او في الدول العربيه، لكن هي من الحاجات المهمه اللي بتنفع، وبتنفع قوي لو بالذات لو حاله الكبد بتاعت العيان ستيل كويسه وستيل ان هو ممكن يستفيد بحاجه زي كده. من الحاجات طبعا الرئيسيه طبعا لما المريض بيوصل لمرحله ان هو عنده استسقاء والاستسقاء دوت ما بيستجيبش للادويه وعلى طول ماشي على بذل باستمرار، ده مريض طبعا من الناس اللي هم بنقول عليه كانديديت او محتاج زراعه كبد. زراعه كبد دي هو طبعا بيجي حد من قرايبه متبرع بنشيل جزء من الفص اليمين بتاع الاخ المتبرع ده وبنشيل الكبد التالف ده المتليف ده بتاع المريض وبنحط مكانه الكبد السليم ده. بالتالي بعد كام شهر 3 شهور هتلاقي ان الراجل المتبرع ده الجزء اللي احنا خدناه منه الباقي نما بقى الكبد بتاعه رجع كله سليم، والجزء اللي احنا حطيناه في المريض بتاعنا كبر وعمل كبد جديد. دي الحاجات اللي احنا بنعملها في علاج الاستسقاء الكبدي. طب لو كان سبب الاستسقاء ده ضرن او سل، في هذه الحاله علاج الاستسقاء ده يبقى علاج الضرن ده قرص ادويه بتتاخد لمده 9 شهور يبقى كافي جدا ان هو يقضي على الضرن ده وان الاستسقاء دي تروح تماما. الحالات دي احنا ما بنعالجهاش بمدرات بول. اما لو كان السبب كان استسقاء سرطاني بسبب اورام سرطانيه واصله للغشاء البروتوني، فالعلاج في هذه الحاله بيبقى علاج الورم ده
مع دكتور الاورام، سواء علاج كيماوي او اشعاعي هو تيفر حسب الحاله. اتمنى تكونوا انبسطتم بالفيديو ده، طلعتوا منه بمعلومه مفيده. لو افادك ما تنساش تفيد غيرك عن طريق ان انت تدوس على زرار الشير، ده مهم جدا، وتاخد منه كوبي وتنشره سواء في صفحات الفيسبوك بتاع حضرتك او في الواتساب، عشان زي ما احنا بنقول الدال على الخير كفاعله. دمتم في امان الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.